السلام عليكم بزاف لاوان عسلامة نونا على شان ديال إيليس دو سهام. ان شاء الله هاقليكم كل بخير، ان شاء الله هاقليكم كل يعني كم تفرا فيديو نو كل الصحة نون. سي بغات بارطاجي اون فيديو ديالكم يعني ديفيرونت، ماشي يعني سي اون روسيت نيق بغات تبارطاجي ديالكم ماشي موديفير يعني ماشي بدلا لا شومبرينو ماشي تموديفير ماشي يعني دو شو دوغي ريكل فوالا كني ودنير يعني لا فيديو بارطاجي ديجا استعرضت لا بروميير شانينو اي بغيت بارطاجي ديالكم داغن يعني استقباليت فوالا كنت خضرا دايين لا شومبرينو كيث يعني ثلاث بابي بان غري واحد د البوردو بيان سور كوم انا وند يعني جي ديسيدي نعاود غيك لا شومبري الوغ بدير تكسغاس لو بابي بان يعني لي جورني كاشو اللي غا غرام افون يعني لا غرام تكسرت انا شاك فوا كي شو تخدمه اي دي فوا زعما مدي ولا الكزوق الخدمه تكميلاس بيان سور تمع وانزيس فوالا كنيو ايوان دنيا فوالا ديا شويه شويه وديا مدين يعني نكساسي كل بابي بان نيكل بور لا كولور لا بروميير فوا اللي بغيت على ان روز بال واحد الدوري مي فوالا على ان روز اي دوري مي فينالمون لو دوري يعني جي ريغريتي ان بتي بو فيك يعني ماشي ديفير لكني يعجب مي جوغ لا بلاص ينس ماشي لحيتني نورمالمون لو شارع لو دوري فوالا تاي لا شامبر هذيا كني ودنيا غوز افيك لو دوري بيان سور ذيا مثلا توجور يتكميلاس بيان سور الكازيو تكميلاس لا بانتور فوالا وذيا داين يعني بريسك لا شامبر كنت فوق كني ودنيا يعني بغير فريمون اتبدلا فيك لا بروميير فوا كشمرد كوم كشمرو خامي يعني جي في فيت في كان كاي باش جوست الصغار يعني جوست هذيك الساعه كنسقر السيمانيه واحده ريحان السيمانيه ومن بعد ان شاء الله كل بريده تبدلا كاي الحاجه فوالا وذايا اكني يتخضرم ديدي يعني وغير اون شومبر كوشي نكي فريمون تحبي فريمون لو ستيل تركي يعني بخاص تقشيشي نتو اللي كتحبي نتا لو ستيل لا تركي فوالا تايا داي بيان سور ميت الحقد اي بيان سور لا فيديو يعني تقديم تداغن يعني ماشي الشهري بالذات فوالا تقديم شويه فوالا تايا الله يبارك فوالا كني ودنيا يعني لي كومبليت اكيه ترنت تديس اكيه فوالا يددس يعني المري واحد فوالا يعني بيان سور سورتو يعني كني الخالات يعني تحبي الحاجه ساعه انا كاين لي رونجمون بزاف يعني الحاجه ساعه لي تيغوار بزاف فوالا تاهي وداغن يعني باش يتلحقد يعني ديفيسيلمون باش شحال باش يتكومونديهم واحد الكونفينمون ياكل فيك تو سا يعني لا تركي الوغ ديفيسيلمون باش يتدون يعني كومبلي مي بون فوالا دي داغن يددس الكوفر هيا بيان سور كني ودنيغ يعني العالي وانا ديال فوا بور توت وداغن ان شاء الله ونوك ساعه رانيغ ان شاء الله ربي دير رزق وبيان سور العيبه ديك كل يوم دشو يعني قشو خص الا يوني خو كسوا زعما دري منيغ لم بنيغ فوالا الا العيبه تصفت ساعه كل شو ساعه راس حال العيبه تصفت ساعه كلش مساكيت ربي يعني حرميت قصح حرميت دري كل يوم دشو سيكتب ربي يعني فوالا هذه يعيشوا كل يوم دشو سيكتب ربي يعني اي وقر دي الحق الحاجه الناس كني ودني يعني كي ابري 5 ans دو مارياج باش يدوير لا شومبر هي فوالا مي زعما نورمال فوالا فوالا ديا كني ودني غادي يبدا يختار شويه القش بغي انا نبارطاج غاديكم داغ لي رونجمون يخدم واحد يمشي قاعده القش ويكل بيان سور بالك لا انت كشرا يرا وانت يعني بغان هذه وين كاي لي زيدي بيان سور داير القشي ونتصديرها الا اكل يعني لي بوشاتي مي كتب لي استكنين نخدم يكل وذاك القش نهار نميا يعني جمع ختن يعني كوم ان سوفونير فوالا الور شو سنعلق لا بروميير فوا اللي علقت نقول الكوفر نيا ومن بعد ني غاس شغل جو في شونجي دو بلاص باسكو ميم الكوفر نشغل بغير الحاجه كان كي كل يوم غسل دي غاد بالعاغ يعني ويتوا غيره
فوالا كني ودنيا تو سكي كي روب سواغي لي روب سواغي الحوايج كان نلواش ولا كي زعما دي زوكازيون على ختني كي بلي بوشاتيه و باش يعني هنا على كنت خزنت كني ودنيا لا بروميير فوا يعني على ختني الكوفر ومن بعد على ختني خزنت كي بيان سور لا فيديو وسي تطولت بصح اكني ودنيا جو سي ادكم داويره كان شويه يعني وين هذيك صار كازي شويه باش لكم دوري لي رونجمون على داين يعني واذا كاين توسكي كاين لي بيجاما كي الحوايج الساتان كل على خصني يعني جي بريفيري هنا على القشر لا كوافوز كوم يعني تمقرات لا كوافوز تمقرات تكنيك الزرين ديالي افون لاندي كتباليست يعني ميم لان حوايج كان زياده دي جديده نيكل الوغ دا شو على فوالا كي كتير لا فاصون بي يعني يحبلا يطبق القش ينو فوالا دير يعني كموي لونسومبل دو هذه راه زعما الحاجه اللي داخل فوالا وتعلق كي القشر ديجا زيتو تطرف مكان وذاغن يعني جليسيرا كوم سي الساتا وتسكيه كاين سي شوف لي بلاكاي كل على خثن كي قلبوتاي وعلى خثن كيف دارن لا كوافوز يعني قل ديرني تيغوار ني اكل يعني ثورون بعد تبارطاجي غديتكم يعني مشيت كنا ودنا مشيت قاعده اكل ان شاء الله لا فيديو وسيكم تعجب وان شاء الله دارن تسوي مزيس لي زيدي وما سعيم يعني لي بروبوزيسيون كي تيني مني وين نجمت ندير الكومونتير يعني اون فا بروفيتي كل فوالا دي كني ودنيا غديا يعني لا فيديو كني ودنيا تقديم شويه دي دوسكي كي مونطو الحوايج يعني مانوس وحوايج غاره على خصن جليسا كاين يعني ثنتورا تنوزن بارتو فريمون العالي يعني تطفنا مكان فوالا و بيان سور داخل توجور يعني هاد المسنه كاين الحوايج كي يعني باش تقيم لك انت ريحا كسوا الصابون نيرتو يعني توزن الحوايج كاينين ريحه فوالا ومن بعد ميفوكا وإذا هي مكاع لا ندخل طبواطيه باش انا لك تخزن تروح لي بيجاما داغن كيف ميم لي بيجاما سيوث لا فاصون يعني دايره باغ دي تاع البونطالون هذه راه البونطالون نز داخل وهذه راه السفله كازاخ التيشيرت نكايه وتعلق نغل البيجاما باردون وتعلق اكاي وهي راك تخزنت فوالا يعني لا ميثودينو فوالا كنيو دنيا كل يوم بيان سور خميس مشي تحبي ذي قاعد الحوايجيس دي داغن كنيو دنيا توسكي سوباتمون اكل دا جديد فريمون على خصن داغن جيسي يعني اسندفريك كل تابلاست اي زياده كل على خصك يساوي يعني كتباليست فوالا دي لي رونجمون داغن وذا هي على خصن فوالا المبلي باش توحيد دنا كيديدس فريمون يعني ils sont pratiques فوالا كي بوغ وذا كي يخدم كاري اكسبريس يعني سي جامي للعباد بغانا كوموندي فوالا داي داغن بوغ لي شوسيت داغن وركازي وداغن كيف على خصن يعني كي يقلب بواتيه تو غير دا كي غرين كيو غير د روز فوالا هنا بوغ وذا شي داغن تو سكي كي غون لي با حشاكم لي شوسيتينو كيف على خصنا كي دون دي باني دي دان بوغ لي غون داغن كيف على خصنا على غسنا باني كي يمانيس فوالا كي بشير اذبينن لكن ودنا يعني العالي الحاجه مسا رونجمون لي رونجمون كي كان تخزن تنير فوالا داك نو دنيغ لا بروميير فوا لانت الحوايج دايا يعني لا مين لا بيريود شويه الصيف لا فان فريمون الصيف الوغ كاين قاعده ومن بعد جيتي اوبليجي ادعاود غتكسري كل الحوايج يعني نصيف هنا على قلنا جلساشي كاينه البانينا ومن بعد حوايج نشتوا ادعاود هنا علقه باش يعني بيان سور ادبينن يوقع حوايج على الحاجه اروح ديريكتومون تيتكسا داي داهم بوغ كاين لي تيشيرت هي كيف لا ميم فاصون فوالا ما الا يعني الصيف جو بريفير يعني هنا على القريك باش ادوينن ما الا كذا يعني تشتوه هنا حوايج غاره كاين يعني كاين يشبلا ومن بعد ترختنا كي ممكن نسن باش يبقى من فريمون لكن يعني يشبلا مليح وقيمنا يعني شي مشناره
فوالا دايا كنودني على خصن دون اون بواط هكايا، ودايا داغا بوغ لي شورت الحوايج اللي كاين الصيف داغا كيف على خصن كتبواطي، يعني وإذا كيبان أن كاين الصيف أكني تخضرم، وإذا كاين على يعني كتخزنت بانن مومون سن إن شاء الله هندكسا دايا سنعلو يعني ثا بلاستيك كتخزنت، ودايا بوغ لي فيستيكل توراكم كنودني شتو هاكل كسا خزنت فوالا كنودني يعني ستون فيديو تقديم تاع شويه فوالا وإذا هي هنا علقة غير كي موطو كي بيان سور ثعلقة فوالا كي على خاص اون بلاصه كي خزنت، وبيان سور جي سي يعني اذكسر كل الحوايج يعني تو صارا تو صارا فوالا كسرتني كل يعني خزنت باش تطفق على لا بلاص بوغيان داي داغن على كاين اون بارتي نقشي وكنخضرم يعني جا كو شويه كاين القش فوالا ايا كان كريمون يتحواج فريمون الرستيكل فوالا يعني كسرت سلكن واحد 3 كارطون يعني كو حوايج غير يكل لان كان قاك خزنت فوالا واذا غن يعني انا انكخ ما تزيس ل تسكي كيف ولا غي شارب يكل فوالا يعني لي براتيك فوالا اذا انا على القاص خزنت وذي بوغ لا كوافوز بيان سور قبل ما على غزيس المكياج كل وغير لو بلاستيكيه ثاني يعني كنيو دنيغي تنوز دورا على كوبير زل التيغوار وخدم غداغن تيبوتينا يعني سبيسيال كي بوغ لو مكياج كي بيان سور غير بلاصي كي المكياجينو دايا يعني كي كان نسداين ايبان وكني ودنيا ان شاء الله وينو كسعنا ان شاء الله ربي ترزق ان شاء الله فوالا دي يعني لا بارتي بروميير بارتي على تو سكي روج على فريكل دي على تو سكي فون دو تان و تو سكي كيل حوايج يعني الغسيل كيل وحيد ايلينا ودي على تو سكي فار بوبيير لا بروميير فوا على خصنا كيك لا بوشيت هي ومن بعد عاودو غير دم تي بانيي فوالا على خصنا دوك لا خصني كيل الواحد وذي داغن بوغ تو سكي دنيغ يعني تي داكشي يعني تو سكي فيرني هكايا على غاس داغن الكوتي داغن هكايا ايمانيس فوالا يعني وذا شي يعني يسون براتيك جوغ يعني ساعوانن وذي تو سكي هكايا تابلتي لي فار بوبيار كل على خصن داغن كيف ميم تيغوار يعني فوالا وذي يعني البروميي تيغوار نيكل لا كوافوز يعني تيغوار مفتوح على تو سكي كاين يعني سوايع ويكل على خثنت وذيا كني ودني يعني لا شومبري تلحقي دون دو بارتي تلحقي لا بروميير فوا يعني غلطن تو سكي وين تخزنتني بلوس كوافوز الكوفر نيتو مي يعني البنكنيا ودي الحقاره الوغ ديا كنت خضر مكسر دي كل سوينو بيان سور يعني ثن داز ديال فوالا ميد الحق البنكني كي اختار يعني الي كوفر باش تجمع كل أسون لا شومبرية فوالا أثايا كي يعني كوموندير يعني ساعة دو بارتي هكايا فوالا داي بدير كني ودني علق الأسونو إكل غليساشي كاينيا يعني الساكية تريحة نسعى عندي جارحة مي كي سوفون يعني خدمة كي الصابون الحوايج بارفيمي ثنتورة تنوز نكني وندنيا فوالا يعني فريمون تربح بزاف لا بلاص سلي الساكية فوالا ادي راه الحاجه اللي ابغي يعني لاكوات نغزوراني ومن بعد اسبيرير جوست نفسني لاني كنت داخل فوالا كني ودنا كي باش يعني سا برون با دو تو دو لا بلاص فوالا فوالا ديا تبلع كيا مليح فوالا ومن بعد الدماغ كي لاسبيراتور
واسبيري غير كليكني ودنيغ يعني نفسني قيمني كلا ازداخل. فوالا كي نختار كني ودنيغ يعني فريمون وتتفنطر على بلاص تعاود تبلع من البوشونية. فوالا مام يعني الخفة خفيفيت. فوالا تور هذيا نروحها تجمعها كني تخضرهم يعني خير ما تخمم مثنت كني كان بغير لساكية بيان سور نكي اذكمل غير كل يعني لي كوفر لي صغير واحد لي كواتي كل سلا ميم فاصون نتاع لا كل الساك وهنتاع اللغز داخل البنكي والنغز داخل الكوفرية. فوالا هذا لو ريزولتا فينال لكن تخضرهم يعني كفاية يعني لا بلاص جمعة كلش ذي على توسكية كي وز كوات على خصنتا كي الجهائية واحد زوير يعني لي كوفرتور لي كوفرلي. فوالا واحد غنعلق شوية لي كوسان على خصنتا غندية. فوالا ترى وندوريغ لا شومبر يعني ان بي ثموق اكل بيان سور نكي يعني جيت اوبليجي دكوبير شويه باش ديت تسرى الفيديو ذا نقران مليح. فوالا ذي اون فوا بيان سور غير القشي ومسحق كلش على يعني لي ريدوينو اكل. فوالا هاتايا كني ودني يعني الله يبارك ما شاء الله تفرد فريمون تري بيل. بون يعني كي جيم بيان لو ستيلي بيان سور كل يوم لو ستيلينس. فوالا هاتايا يعني لا غاردروب اللي خزنتني تندير الفانك لي دو تابل دو نوي بوغ لو لوستر على جوست كي حاجه سامبل. فوالا بوغ لو كوفر ايضا فوالا ثايا ان شاء الله تلا لا فيديو السيد عجبكم وان شاء الله تستفد من شديس شويه. فوالا هذا ايضا الى ميغوار كي واحد لا كوافوزني على خصنا الجهه اثنين. فوالا فوالا وذي بور لا كوافوز ني علق دي ان تي كوفر كي علق ديس تو سكي بارفان واحد الكوتي تنين علق بيان سور كلكو بوجي كي كني يتواليم توجور في لا كولور روز بال واحد على ان تي تابي داغنا كي القاعه. فوالا تورا الحق على فين لا فيديو ان شاء الله تورا قيميت كان ونديني غاتكم صحه متبع من لا فيديو امي ذين لا فين ادن ملقا ان شاء الله على بروشين فيديو.